حنروح اليوم؟ وين؟ الغابة. صح؟ يلا هي قربنا. مالكم قاعدين مش فايقين؟ خلينا نحط لكم أغنية فايقة. السود عيونه السود عيونه ذوبتني وفي الغرام غلبتني والله الليالي صف. هلا يا ماما احمد وقفنا جنب الطريق عشان نرتاح شوي لأن الغابة بدها وقت طويل، صح؟ يلا خلينا. The road is narrow and long when eyes meet eyes and the feeling is strong. أمير أحمد هلا وصلنا، شوف كيف الغابة جميلة حلوة هيك بتشبك. هي الكسلان اللي كنت بحكي لك عنها في الغابة. ياي موطن الأمريكا الجنوبية ويعيش على الأشجار، والغريب فيه إنه لما يتسلق على شجرة طويلة بيوقع ما بيصير له أي شيء لأنه كسلان وبطيء. دايما بينام 21 ساعة، وكمان لما ينام ويصحى بيصحى مبسوط، وإيديه طويلة عشان يعرف يتسلق يمسك. سيدي أنا خايف يجينا حيوان النمل الأسود، وأنا كمان خايف. النمل الأسود والزقور، وهو من أقوى الحيوانات في الهند، في غابات الهند، وهو يستخفى في الليل ويأكل الغزلان، وهو قوي جدا وسريع. العنكبوت هذا يا أحمد اسمه عنكبوت آكل الطيور، وهو العنكبوت ثاني أكبر العناكب في العالم وطوله 28 سنتي. يأكل الحشرات، الضفادع والسحالي والخفافيش. يلا يصير نتعرف على حيوان الأناكوندا. ثعبان الأناكوندا وهو أخطر الثعابين وأطول الثعابين في العالم. طول الثعبان من 6 أمتار إلى 10 أمتار. يعيش في أمريكا الجنوبية وأستراليا. يلا يا شباب نتعرف على حيوان الراكون. الراكون يصطاد الضفادع والأسماك، ويعيش في أمريكا الجنوبية واليابان وأوروبا. ياي شوفوا القرد العنكبوت هذا بحب يقعد في الغابات الهادية، ويا عمر أحمد كمان بحب يقعد في أشجار عالية، في الغابات اللي تكون أشجار عالية، صح؟ حيوانات الغابة نسل الطماع، له مخالب قوية ومنقار صلب. هلا خلينا نروح نتغدى ونروح بسرعة عشان ما تليل، إن لو ليلت حيصير أشياء صعبة معنا، ما حنقدر نروح. لازم هلا ناكل ونروح عشان هذا. عمر جبت الشاي؟ لا نسيت. جبت السكر؟ نسيتي. مالكم انتوا علي اليوم؟ شكلكم انتوا مش وجه القرعات، وجه البيت. مالكم علي اليوم؟ تنسوا كل حاجة ليش؟ لسه متبقى حيوانات كثيرة مثل السلمندر والببغاوانات والغزلان والزرافة والأسد الجبلي. وصار في حرائق وأعصار
وانقرضت نص الحيوانات وراحت من على الأرض تماما وصارت تقل. يلا زيد ننوع قبل ما تغيب الشمس، عشان في حيصير معنا أشياء قبل ما تغيب الشمس. لو غابت حتلاقي ما حنعرف نرجع. إن شاء الله تكونوا استفدتوا معنا بالفيديو. لا تنسوا اللايك والشير سبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يجيكم الفيديو بننزله جديد. باي.